وصلنا رحلة بحثنا عن المادة الرمادية، وهذه المرة كانت الوجهة بومرداس. نور الدين هو مخترع من نوع خاص، هنا روايته. بما أني أنا أصل الأفكار كاين ألوفات، لازم تجسد وتخترع وتعدل حاجة من بلوزة وتبيعها. هذا هو المعيشة تاعي، أي في ال domaine تاعي. أنا بديت نعدل هذا. أنا عندي 18 اختراع، في 18 اختراع عندي 6 بيعهم لأوروبا. آخر اختراعات نور الدين هو لم يقم ببيعها، بل سعى إلى تجسيدها على أرض الواقع، وهي بناء أسرع منزل في العالم. فكرة بديت نعرض فيها على بعض الجامعات، وبدينا نعدلوا التجارب، نلقى باللي عندي الحق. التجربة هي اللي تفرق، لا عندي الحق. أول حاجة باش هذا، بعدين عرفت ثمثم باللي السرعة كاين، وبعدين بما أن عندي السرعة عندي تكلفة أرخص، قلت أنا نبني دار. كانوا عندي تقريبا واحد 200 220 مليون، شريت الأرض ب 150 مليون، قد قعدت لي واحد 70 ولا 80 مليون، بنيت بها الدار هذه راك شفتها. وما ستشاهدونه الآن هو المنزل النموذجي الذي بناه نور الدين هو في أقل من 25 يوما. شوف أولا العرصة تاع الدار هذه تهز quatre étages. Quatre étages normalement كون جينا نعدلوها بالبيطون كنا نعدلوها قد هكا، درك انا نقصنا لها في ال diamètre تاعها، وهذه اقوى. وعندي سجل بعدين نعطيك السجل التقني. Voilà دار normale. نطلعوا لل deuxième الاخر. هذه كما تكلمنا استاذ، هذه c'était en 28 jours، 28 دار كامل كاملة finie 28 jours، هي 5 ايام الاولى كملت. Problème قعد لي carrelage finitions، les finitions هما اللي داو الوقت. Voilà نشوفوا من هنا. Voilà هذه كوزينه دارها مهندس كلود امريكاني مات الله يرحمه، هو اللي دار لنا ال système تاع الدار هذه. نروح نطلعوا هنا الفوق. هاي هذه ب les moyens du bord تاع الاختراع، اول مرة 28 يوم، معناها نقدر نبني لك درك، نبني لك bâtiment، نبني لك bâtiment في 20 يوم، في 5 6 7 étages. كي تجي زلزال ما يتحركش، هذا يتحط. بعدين نوري لك كيفاش نعطيك الصور كيفاش يتبنى. هذا يتهز ويتحط واحدة حدا واحدة، ويربطوا بالسلك، يربطوا بالسلك، وبعدين يجيبوا machine يلبسوه. بعد في هذا le vide يتحط le ciment. ال ciment هذا لما تجي الرصاصة تعقب تفوت ال ciment توصل لهنا، يهبط لها la vitesse، هذا يهبط لها السرعة. كي تنقص السرعة تلقى ciment اخرى ما عادش تعقب. اذا هذا يحميك من الرصاص، يحميك من الزلزال، خفيف في الوزن وما يخليش الشمس تدخل وما يخليش البرد يدخل. اذا هذا اسرع. وهذا دركا كي تشوف وزارة البيئة تلقى باللي هذا يعيش 2000 سنة. الحيط تاع الدار يعيش 2000 سنة، والبريكه هذا يعيش 70 سنة. تجسيد المشروع وتسويقه لم يكن ممكنا إذن في الجزائر، وهو ما فرض على المخترع طرق أبواب أخرى رحبت بالفكرة. ألمانيا رحت ليهم، كان عندهم واحد الخبرة سهلة باصل، داروا لي طابلة كيما هذه وبداو يحطوا منها. كي وصلت quantité تاع الثقل اللي لازم قال لي c'est bon signalé و ça y est روح بني. وداروا l'Eurocode، الالمان اللي دارت l'Eurocode مع فرنسا ومع اوروبا، وداروا l'Eurocode. هنا ما يعرفوش يقروا l'Eurocode، وقعدت الامور معلقه، لا ايه لا لا.